اويلي الفستق مالتي، راح اكلك اني اكلك. اي لا تدغدغني علي كمال. ما يصير لك شي، تعالي هنا تعالي. اويلي الفستق مالتي، عسلي انتي حبيبتي، اكلك اني. حبيبتي بس ما تطلق مرتك حياتي. انتي لا تخافين ابد، اصلا نارين خلصت مدة استخدامها، بعد كم يوم راح اخليها قدام الباب مثل الزبل، لا تخافين انتي، اتركي الموضوع علي. هسه عوفينا من نارين، يلا انطيني بوسه من ناشو. علي كمال، اويلي انت شلون تلزم وحده غيري يا حقير؟ لا شلون اسوي هيك شي نارين، احنا بس كنا نسولف. سولف مو؟ لعداني هم اسولف وياكم شوية. رشدي العزيز انت تعالي هيك اشوف، وانت راح اخنقك علي كمال، اخنقك. تشاهد علي كمال، تشاهد. لا تخنقيني نارين. تشاهد علي كمال، ايش تسوين انت؟ نارين. نارين ايش تسوين انت؟ خنقتيني راح تموتيني. هاي ايش يصير رجلي؟ شو يصير بعد مرتي؟ كنتي تخنقيني كنت اموت، العالم نسوانهم ينامون، اني مرتي تخنقني. ايه انا شفتك بالحلم ويا وحده شقرة، فكنت اخنقك، اثاري طلعت من صدق اخنقك. اي والله طلعت صدق السالفة. نارين انت اصلا بالحقيقة تقتليني، وهسه بالنوم تخنقيني، اني ايش راح اسوي ها؟ حبيبي اني هسه انتبهت، اثاري اني بالحلم اضربك. اي محمر. شنو؟ كلش حمر؟ اويلي نارين ايش سويتي انت؟ شوفي ايش سويتي، ايش راح اسوي اني؟ شو اقول للي بالمكتب؟ اني راح احلها حبيبي، اشوف؟ راح احلها. يلا نام نام يلا.